من تنقص نبيا من الأنبياء أو سبه فهو كافر بالله تبارك وتعالى، مرتد عن دين الله جل وعلا، يحكم عليه بالردة. وأما حكمه بعد ذلك فهو القتل، أن يقتل مرتد. فإذا سب النبي صلى الله عليه وسلم قلنا له ألا تتوب؟ قال لا أريد أن أتوب، يقتل مرتدا، وبالتالي لا يغسل، لا يكفن، لا يصلى عليه، لا يدفن في مقابر المسلمين، ولا يورث، وماله يكون فيئا لبيت المال. إذا قال أتوب إلى الله، قبول التوبة عند الله تبارك وتعالى، ونحن ملزمون بقبولها منك، لكن أيضا تقتل، ولكن القتل هنا حد من حدود الله تبارك، لأنه حق للنبي ولا نملك أن نتنازل عنه، فيقتل حدا لا ردة لأنه تاب، فيغسل ويكفن ويصلى عليه ويدفن في مقابر المسلمين ويورث، لكن في الحالتين قتل. ولكن الفرق أن الأول الذي لم يتب قتل مرتدا، الثاني الذي تاب قتل مسلما، ولكن القتل لم يسقط لا عن هذا ولا عن هذا. لماذا؟ لأنهما اشتركا في سب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وهذه المسألة وهي قتل ساب النبي صلى الله عليه وسلم مسألة إجماع على أن ساب النبي يقتل تاب أو لم يتب. والفرق بين التائب وغير التائب كما قلنا هو ما بعد القتل. والخلاف الذي وقع بين العلماء هو في من سب النبي صلى الله عليه وسلم وهو ليس بمسلم، كيهودي أو نصراني أو مجوسي أو هندوسي، هذا الذي وقع الخلاف فيه. والجمهور على أن ساب النبي صلى الله عليه وسلم ولو لم يكن مسلما في الأصل فإنه يقتل أيضا. وذهب أبو حنيفة إلى أنه يسجن ولا يقتل. فإذا نفرق بين المسلم وغير المسلم. فالمسلم إذا سب النبي صار مرتدا وقتل سواء تاب أو لم يتب. غير المسلم إذا سب النبي صلى الله عليه وسلم كذلك إذا تاب على قول جماهير أهل العلم أنه يقتل. وذهب أبو حنيفة أنه لا يقتل وإنما يسجن، حتى نعرف قدر هذا النبي الكريم صلوات ربي وسلامه عليه عند ربنا تبارك وتعالى. وهكذا يجب أن يكون قدره عندنا بأبيه وأمي صلوات ربي وسلامه عليه. والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.